بكم ومرحبا مشاهدينا الكرام إلى هذه النشرة المغاربية. قررت النيابة العامة تمديد فترة وضع ناصر الزفزافي زعيم الحراك الشعبي في مدينة الحسيمة في منطقة الريف بشمال المغرب تحت الحراسة النظرية، وذلك غداة تنظيم سكان المدينة مظاهرة ليلية للمطالبة بالإفراج عنه وعن رفاقه. وفي سياق متصل، فرقت قوات الأمن المغربية بالقوة مظاهرة نظمت بوسط العاصمة الرباط الليلة الماضية للتضامن مع مسيرة تشهدها منطقة الريف بشمال البلاد منذ 7 أشهر احتجاجا على التهميش والفقر والفساد. ومعلن مشاهدينا الكرام من الرباط السيد علي أنوزلا الصحفي والكاتب المغربي ومدير ورئيس تحرير موقع لكم.com. سيد نوزلا، أهلا بك ومرحبا، شكرا جزيلا لك على تلبية الدعوة. هل انتقلت عدوى احتجاجات الريف إلى العاصمة ومدن أخرى؟ ما يحدث في كثير من المدن هو نوع من التضامن مع الحراك الشعبي الذي تشهده منطقة الريف منذ أكثر من 9 أشهر. هذا التضامن يأتي في سياق الآن الدعوة إلى الضغط من أجل الضغط على السلطة والحكومة في المغرب لإطلاق سراح المعتقلين، وأيضا لرفع القبضة الحديدية المفروضة حتى الآن على منطقة الريف وعلى مدينة الحسيمة بالخصوص. من وجهة نظرك إطلاق سراح المعتقلين هل من شأنه أن يهدئ الأوضاع؟ طبعا قد يهدئ الأوضاع، لكن لا أعتقد أن السلطة قد تقبل الآن على مثل هذه الخطوة، خاصة وأنها دخلت إلى مرحلة تصعيدية من خلال لجوئها مثلا إلى استعمال القبضة الحديدية في التعامل مع الكثير من المظاهرات التي تشهدها كثير من المدن المغربية، كما حدث ليلة البارحة في طنجة، وقبل ذلك ليلة البارحة عفوا في الرباط، وقبل ذلك في مدينة طنجة. لا أتصور أن السلطة الآن ستقدم على مثل هذه الخطوة، أيضا من خلال التهم الثقيلة التي نسبتها إلى المعتقلين، خاصة ناصر الزفزافي والقيادات الأخرى الشبابية التي كانت إلى جانبه، والذين الآن قد حسب يعني المعلومات التي توجه لهم تهمة المس بالأمن الداخلي للدولة، وهي تهم ثقيلة. وفي هذا نوع من التصعيد لهذا الحراك. ربما السلطة تريد الضرب بقوة على رأس هذا الحراك لإنهائه ولإخماده، لكن ما نراه على أرض الواقع هو نتيجة عكسية لكل ذلك، أي أن هذا الحراك يزداد تأججا. أمس شهدت مدينة الحسيمة أكبر مظاهرة منذ موجة الاعتقالات وما رافقها من تعسف في تطبيق القانون من خلال المداهمات أو ما تعرض له بعض المعتقلين حسب روايات دفاعهم. وهل من تفسير لديك لهذه الاحتجاجات التي تزداد وتيرتها وتتسع رقعتها ويرتفع سقف مطالبها يوما بعد يوم كما كتبت؟ طبعا هذا يجد تفسيره في الوضع يعني الاجتماعي والاقتصادي والسياسي أيضا الذي يعيشه المغرب. يجد تفسيره أولا في كون التنمية التي راهن عليها المغرب ورهنت عليها ما سمي في العهد الجديد الذي بدأ انطلق مع الملك محمد السادس، وبالرغم من كل الاستثمارات التي بذلت حتى الآن يبدو أن ثمار هذه الاستثمارات لم تصل إلى الكثير من شرائح المجتمع المغربي التي ظلت تعيش الحقرة والتهميش والفقر والحرمان من كل أنواع الحياة الكريمة، وهو ما دفع الكثير من هؤلاء إلى الاحتجاج في مناطقهم النائية والمهمشة والمنسية. أيضا يمكن إيجاد تفسير لما يحدث الآن بما التراجع الذي نشهده في المغرب على المستوى السياسي والحقوقي، والذي يمكن تلخيصه عامة بفشل الإصلاحات السياسية التي أطلقتها السلطة في المغرب عام 2011 لتلبية مطالب الحراك الشعبي آنذاك. فما يحدث اليوم في المغرب هو نوع من إعلان فشل الاستثناء المغربي الذي حملته وعود دستور 2011 والعودة التدريجية إلى ما قبل هذا التاريخ.
مهم. ما تعليقك على الذين يلبسون ربما هذا الحراك طابع انفصالي اليوم في المغرب؟ طبعا هذه رواية السلطة ورواية من يقف موقف السلطة، لأنه هذا الحراك يستمر منذ 9 أشهر، يجب أن لا ننسى ذلك، وهو كان دائما يتحلى بالسلمية ولم يسجل في أي فترة من الفترات أنه لجأ إلى العنف. وحتى هذه التهم التي تنسبها السلطة لهذا الحراك مثل الانفصال أو الدعم الخارجي ليست لديها أي أدلة حتى الآن، وإلا لماذا تأخرت في تقديم هذه الأدلة أمام القضاء ومحاكمة ومتابعة المتهمين بمثل هذه الاتهامات الثقيلة التي توجهها إلى أصحاب الحراك؟ طبعا نحن نعرف دائما أنه في مثل هذه الحركات الشعبية غالبا ما تلجأ الأنظمة السلطوية إلى اختلاق مثل هذه التهم لتخويف الناس ولترهيبهم، وأيضا من أجل يعني إفقاد نوع من المصداقية لهم ولحركتهم داخل الشارع. هل على الملك أن يتدخل كما يطالب بذلك البعض؟ أنا لا أعرف لماذا سيتدخل الملك في مثل هذا الموضوع. إذا كان المشكل في المغرب هو مشكل أن جميع السلطات مركزة في مؤسسة واحدة وفي يد شخص واحد، ربما هذا هو أصل المشكل ولا يمكن لأصل المشكل أن يكون هو وسيلة لحل هذا المشكل. المشكل يكمن في أن السلط في المغرب ظلت دائما مركزة في يد مؤسسة واحدة، وبالتالي هو ما أدى إلى تراكم هذا التراكم من المشاكل، خاصة ما يتعلق بالفساد، بالإفلات من العقاب، يعني الكثير من المشاكل التي يطالب اليوم هؤلاء المتظاهرون أو خرج هؤلاء المتظاهرون من أجل الانتفاض ضدها والاحتجاج عليها، لأنهم لم يعودوا يقبلوا أن تمارس عليهم وصاية كيفما كان نوع هذه الوصاية، خاصة من مؤسسات فقدت الثقة لدى الشعب وفقدت الثقة لدى هؤلاء المتظاهرين. أشكرك جزيل الشكر من الرباط السيد علي أنوزلا، الصحفي والكاتب المغربي ومدير ورئيس تحرير موقع لكم.com.